دونك بونجور والسلام عليكم التلاميذ. في هاد لا فيديو الثاني كما كتشوفوا غادي نهضروا على لا دوزيام سين من لوفر دونتيغون. بيان سور هادي ما عقلتش بالضبط اكزاكتومون شحال ديال لي فيديو درنا، ولكن اللي عاقل عليه هو اننا غندوزو لا دوزيام سين. دونك لوسكون دي دوزيام سين يعني يمكن نقولوا دوزيام سين ستادير هاد الكلمه سي ان مو ابارتونون au champ lexical de théâtre. يعني هاد الكلمة ديال لا سين راه داخلة في الحقل التلالي ديال المسرح. دونك ملي كنقول دوزيام سين يعني المشهد الثاني، صدير كوا صدير راه ديجا درنا لا سين نيميرو 1 يعني المشهد الاول، ولا بغيتي تاكد منه رجع للفيديو اللي هضرنا عليه قبل من هذا. بون، بحال ديما قبل ما كنبدا لوفر كنشد هاد لو باساج يعني هاد الحدث اولا هاد النص اللي على شكل مشهد، كنعرف باش غنتفكروا انا. الا كنت سيرتو الا كنت شويه عيان في الفرنسيه راه كنتعقلوا اولا كنتفكروا باردون بلي بيرسوناج اون بريزونس، حيتاش كل مشهد عنده شخصيات ديالو. داكور تري بيان. كما كيبان لينا هنايا جو في لي ماركي يعني نعلمهم كما كيقولوا. دونك عندي انتيغون اي اسمان. دونك لا ريلاسيون اونتر سي دو سو سون دي سور، يعني كنقولوا لي سور. ناخذوا ورقه. لي سور يعني اخوات، داكوغ، يعني اخوات، خوت. دونك اون فا فوار ولا غادي نشوفوا في هاد المشهد ولا دون سيت سين سي كو اسمان اي لاني يعني هي الكبيره. سيدير كوا يعني ملي غنمشيو لي بيرسوناج غنلقاو ان اسمان سي لاني يعني هي البكر اولا البنت اللي كبيره، وهذا الشيء غنشوفوه ا توتالور ان شاء الله. دونك كما ديما كنشد لي بيرسوناج في انتيغون، كنشد لي بيرسوناج حتىش الا كنت عيان انا جانسيست يعني كنلح على هاد القضيه. الا كنت شويه ماشي متمكن من كل شيء سيرتو مع هاد الوقيته اللي توقفات فيها القرايه وداك الشيء، دونك راه خصني نعرف ان من لي بيرسوناج سيرتو في انتيغون كنعرف اش من باساج تحط ليا. حيتاش الا عرفت الباساج اللي تحط ليا راه نقول لك من هنايا راه il suffit de savoir ces informations. يعني يكفي انني نعرف هاد المعلومات اللي غنجيو عليهم في هاد الحصه. والله ما تخاف من شي حاجه. بيان سور ونبعدو من هادوك الناس اللي كيعطيك لا ريزومي في دو لين وكيقول لك راك غتجاوب، راك ما غتجاوبش الشريف. راه الا ما درتيش لاناليز لو تيكست والله الا جاوبتي، ودي معاك هذاك الشيء ديال لي ريزومي وشوف واش غادي تجاوب او لا. حنا ديجا دوزنا هادشي وراه عارفين شنو كيطرا. بون، اشنا هما الحوايج اللي خصني نعرف هما اللي كنهضر عليهم. لو ليو د لاكسيون يعني المكان اللي دازو فيه الاحداث. ديما كتلقى لي فيديو ديالي كنانسيست على هادشي، والتلاميذ ديالي راه عارفين هادشي. لو جونغ ليتيرير انا تعمدتش ما نكتبش لو جونغ ليتيرير حيت غنشوفوا خاصنا نعرفوا لي بيرسوناج اون بريزونس اي بيان سور دوطخ بيرسوناج كي سون ايفوكي يعني اللي غير اللي استحضرناهم ولا مذكورين ما حاضرينش عندنا في لاسين. لاسين شنو قلنا؟ فوالا هي المشهد. دونك ابار سا عندنا لي سونتيمون من المشاعر. دونك غنلقاو لي روجيستر دو لونغ ديجا شرحناهم في الفيديو اللي فات، هو المستوى ديال الكلام يعني باش من مستوى تهضروا به هاد لي بيرسوناج. داكوغ غنشوفوا لو تيب دو تكست بيان سور كيتحط فيه هاد الشيء اكسيتيرا. دونك غنحاولوا نفكروا شويه بلي ديداسكالي حيتاش عندهم واحد الدور يعني ستادير ان رول اللي هو مهم بزاف. بيان سور اون فا ايسيي دو سيتي لو بورتري يعني غنشرحوا شنو هو لو بورتري ونحاولوا نشوفوا البورتري ديال لي بيرسوناج سكيل فيزيك ومورال اكسيتيرا. دونك وفي الاخر كنشدوا لي زيودي او لي زيدي باردون يعني الافكار الاساسيه اللي خاصك تعرفهم. وانا جو بريفير نعطي التلاميذ ديالي لي زيدي يعني ما كيكونوش مجموعين باش حتى التلميذ اللي ما متمكنش شويه وكنعاود نقولها ما يتكرفش. داكوغ دونك نبداو على بركه الله. دونك اون اون تران داناليزي نحن في طور تحليل هذاك المشهد اولا المشهد الثاني لا دوزيام سين اللي كيبدا عندي انا في لوفر هنا من لا باج 22. انا كنقول خاصك قلم يعني ستيلو ولوفر ورقه فقط. ما تدخل الويكيبيديا ما حتى حاجه. دونك لا سين كتبدا مع عندنا من هنا. شنو هو اللي علنات لينا ان لا سين سالات سي كو البيرسوناج جديده جات عندنا اللي هي اسمان. دونك اسمان من بعد ما سالا الباساج اللي كان اونتر انتيغون اي لا نوريس لا فام كي ا élevé les deux femmes
داكوغ. راه بدا عندنا مشهد تاني اونتر اسمان اي انتيغون. اشنو سمينا في الحصه اللي فاتت هذه؟ سميناها اون ريبليك، يعني واحد الكلام قالته هاد الشخصيه. دونك نبداو على بركه الله، على بركه الاله. اسمان tu es malade. فوالا، هذه سي اون فراز. دونك اي جمله في اللغه الفرنسيه كيكون عندها ان تيب. كيل لو تيب دو سيت فراز؟ سي اون فراز انتروغاتيف، يعني هي جمله استفهاميه. دونك الجمله الاستفهاميه سي اون فراز سير ا بوزي اون كيستيون، تستخدم في طرح سؤال. دونك كي ا بوزي لا كيستيون سي اسمان. كي ا بوزي سيت كيستيون؟ سيت كيستيون بوزي بار اسمان، يعني طرحت من اسمان. دونك اسمان واش حاضره في لي بيرسوناج ولا لا؟ مادام قالت سؤال دونك راه ها ان بيرسوناج، اذا غنجيو لي بيرسوناج وكنكتبوا اسمان. اسكو سي كلير؟ تري بيان. دونك كتبنا هنا اسمان. فوالا، احنا غنشوفوا مني غنعرفوا انتيغون ونعرفوا هاد لو تيب دو تكست، غنرجعوا نهضروا على هادشي اللي اونتر بارونتيز. غير تبع معايا الله يرضي عليك. داكوغ. tu es malade؟ واش انت مريضه؟ انتيغون va répondre، سوف تجيب. سني غيان، لا لا ما دير في بالك والو. ان بو دو فاتيغ، واحد شويه ديال العياء. هادو لي اونتر بارونتيز اشنو سميناهم؟ الله يرضي عليك، سميناهم لي ديداسكالي. سو سون دي انديكاسيون سينيك. ما غنعاودش نكتب هادشي باش ما نكثرش للتلاميذ في هاد لا سيونس، يعني هما مؤشرات مشهديه. علاش؟ راه قالت ان بو دو فاتيغ وهي il sourit وهي كتبتسم. دونك ريليفي دون لو تكست دي ديداسكالي راه كنعطيه بحال هادو. نجبد ليه هادو. داكوغ. هاني هنا كتبت لك التلميذ ديداسكالي اونتر اسمان، غنلقاو بزاف كيتبدلوا. سي باسكو جو مو سوي لوفي طو. هذا علاش انا عندي لا فاتيك، حتى فقت بكري. علاش فقت بكري؟ رجع لا فيديو الثاني وغتعرف علاش فقت بكري. اولا بلا ما نديرو التشويق نقولوها. سي بور اونتيري لو كادافر دو بولينيس. انت تلميذ، هاد لو باساج عنده ان سوجي. داكوغ. عنده ان برينسيبال سوجي، يعني واحد سكي تسمى واحد الحدث اساسي. انا غنكتبو لك هنايا، نتمنى تكون متبع معايا. هنا غنكتبو وغنتمناو منه لو برينسيبال سوجي. ما تقولش لي ما عارف شنو هو ان سوجي. ان سوجي هو الموضوع. لو برينسيبال سوجي دو كونفرساسيون، دو كونفرساسيون tout simplement ياك متبع. دونك ملي كنقول اون كونفرساسيون يعني محاوره ولا محادثه، بحال داكشي اللي كتبقى ديرو ديما في واتساب ولا في فيسبوك اكسيتيرا. دونك قلنا سي لو برينسيبال سوجي، يعني الموضوع الاساسي دو كونفرساسيون ديال لو تكست ديال لو باساج. راه هو راه دي دو سور، دي دو سور، يعني الموضوع الاساسي ديال الاخوات بجوج راه تو سامبلومون اي هو اي l'enterrement. L'enterrement c'est un mot يعني ملي كنقولوا l'enterrement جانا من لو فيرب enterrer. دونك كيسكو سا فو دير enterrer؟ شي واحد مني كيموت كنديروا ليه l'enterrement. فشنا هو l'enterrement اون arabe؟ هو الدفن. l'enterrement دو كوا؟ واش غيدفنوا ان سكري؟ واش غيدفنوا جو سي با. دونك غيدفنوا بولينيس، لو cadavre de بولينيس. دونك هنايا عندنا لا فراترنيتي، يعني واحد الاخويه ولا واحد الاخوه. عندنا اون سور اخوات، وعندنا ان فرير اللي هو بولينيس. هاد بولينيس ما دفنوش. الا بغيتي تعرف هادشي علاش رجع لي فيديو اللي فاتوا. داكوغ. دونك هنايا عندنا اون كونفرساسيون. هاد النص اللي غنلقاو ان تكست ارغيمونتاتيف راه كان على شكل محادثه، ان ديالوج اونتر Antigone et Ismène. Concernant quoi? Concernant يعني حول l'enterrement de cadavre de Polynice. Est-ce que c'est clair? Oui. Donc بلا ما نخرقوا التلاميذ نمشيو étape par étape. Donc قلنا les personnages en présence Ismène et Antigone. رد معايا البال. دونك هنايا مادام عندنا ان ديالوج خاصنا واحد الشخص اللي يكون كيسير. دونك هنا كتجي واحد السؤال كي مان، كي هذا السؤال اللي كتجي هنايا وغنجاوبوا عليه. كي مان لو ديالوج. الا قلت لك شنو هو ان ديالوج راه هو اون كونفرساسيون.
دونك كي مان لو ديالوج شكون هو في نظرك اللي غيسير لو ديالوج؟ دونك اللي غتسير لينا لو ديالوج هنا غنجيو هنا وغنكتبوا اسمان لو بيرسوناج كي مان لو ديالوج هي اللي كتجاري لينا هذاك لو ديالوج. علاش؟ سي باسكو سو بيرسوناج لان هاد الشخصيه سي ال يعني هي qui va avancer des arguments. دونك باش نحطك في لو كونتكست صحيح هاد النص كيتحدث غير على حاجه واحده هي ان انتيغون عندها ان بروجي عندها اون ايدي عندها فكره اللي هي اش هي لونتيرمون دو كادافر يعني باغا تدفن خوها مي هاد لو بروجي راه ممنوع. شكون هو اللي مانعو؟ هو كريون. شكون هو كريون؟ راه خاصك تكون شفتي لي فيديو اللي فاتوا باش تعرفوا. دونك تو سامبلون سي لونكل. دونك انا عندي اختي صغر مني هادشي غنكتشفوه غنلقاو ان انتيغون سي لا بتيت وباغا دير شي حاجه ماشي منطقيه ماشي في صالحها غتسبب ليها شي حوايج خايبه غتعطينا اون تراجيدي. انا خاصني نمنعها. انا الا كنت انا اسمان خاصني نقنع جو دوا كونفانكر ما بتيت سور داكوغ. دونك باش غنقنعها غنحاول جو دوا افونسي دي زارغيمون وهاد لي زارغيمون هما اللي غنلقاوهم هنا خاصك انت تعرفهم داكوغ. مادام انا اللي غنقدم الحجج وانا اللي غنحاول نقنع هاد لا بتيت سور هاد انتيغون راه انا اللي خاصني نجاري خاصني جو دوا ماني لو ديالوج. دونك on a deux personnages jusqu'à maintenant jusqu'à présent c'est Antigone et Ismène. Donc qui mène qui gère le dialogue c'est Ismène qui gère ou bien qui mène le dialogue. نتمنى نكون وصلت الفكره ونرجعوا داكوغ تري بيان. داكوغ حنا هضرنا على هادشي موا نون بلو جو ني با دورمي حتى انا ما نعستش يعني لا نوريس ما كانتش عارفه هاد لو بروجي لونتيرمون دو بولينيس ولكن لا سور اسمان كانت عارفه ان اختها كتخطط باش تدفن هذاك بولينيس. حتى هادشي علاش قالت لها حتى انا راني ما نعستش. انتيغون سوري انكور وهي كتبتسم. هادو شنو سميناهم بارفوا كنلقاوهم اونتر بارونتيز الا كانوا وسط لا ريبليك الا كانوا حدا السميه ديال البيرسوناج اللي كيتحدث راه كيكونوا ليبر ماشي اونتر بارونتيز كيكونوا مكتوبين اون ايطاليك داكوغ. il faut que tu dormes. شوف كيفاش كتهضر قالت لها وانت خاصك تنعس يا اسمان tu serais moins belle demain غتولي الصباح غتكوني خايبه. دونك هنايا كتهضر بواحد لو نيفو عالي غدا مني انا ما غنكون تعدمت انت خاصك تكوني زوينه اكسيتيرا. اسمان كي بارلي سي انتيغون اكي اسمان. دونك اسمان غتجاوبو غتقول لها ne te moque pas يعني ما ديري في بالك والو انا ماشي مشكل هادشي كما كنقولوا بالدارجه داكوغ. جو ne moque pas ولا انا ما كنتفلاش. cela me rassure ce matin que tu sois belle quand هنا كيفاش انتيغون بدات تهضر قالت لنا راه ما كنتفلاش راه فريمون خاصك غدا تكوني زوينه اكسيتيرا. quand j'étais petite j'étais si malheureuse ملي كنت صغيره انا كنت شويه منحوسه ولا كنت ماشي هي هذيك. tu te souviens فوالا. هنايا كان عندنا واحد الجمله كتسالي كما كنسموها باللغه العربيه بعلامه استفهام. اشنو كنسموا الجمله اللي كتسالي بعلامه استفهام في اللغه العربيه؟ كنسميوها الجمله الاستفهاميه. الجمله الاستفهاميه بالفرنسيه كنسميوها لا فراز interrogative. La phrase interrogative, c'est une phrase qui se termine par un point d'interrogation. Je n'ai un point d'interrogation هي هذه. فوالا هنا كيجي واحد السؤال وداخل في لي فيغور دو ستيل سي كنعرفوا ان السؤال يا اما كما قراوكم في اللغه العربيه سؤال كيتسمى كيكون حقيقي او لا سؤال بالغي داكوغ. دونك هنايا غنشوفوا واحد النوع من لي كيسيون اللي كتسمى لا كيسيون اوغاتوار يعني السؤال الاستنكاري ولا بالغي دون فاصون يعني اللي كيتسمى لا كيسيون ريتوريك. اشنا هي لا كيسيون باردون اشنا هي لا كيسيون ريتوريك؟ هي ملي كتسول وانت ما باغيش تاخذ الاجابه. مثلا بحال هنايا فاش قالت لها توي مالاد هذا سون كيسيون وي او نو. علاش ماشي اون كيسيون؟ راه كيسيون راه ستار حتى قالت لها واش انت مريضه وهنا كانت عندنا اون ريبونس جواب. ولكن هنايا ملي كتقول لي واش مثلا انا داير معاك مع الجوج ماشي لا ماشي جوج ديال الصباح داير معاكم على 10 غادي دير عندي مع جوج الصباح. مثلا انا داير معاك مع الجوج ديال النهار
عندنا ان بروجي ولا عندنا رونديفو اكسيتيرا. دونك قلت لك جي عندي مع الجوج. نتايا كان عندك واحد انت كتمشي على الوقت ديال المغاربه، ما جيتي حتى للربعه، فاش غتجي عندي غنقول لك واش هاد الوقت الشريف؟ هذه سون كاستيون، هذه سؤال. ولكن واش باغي منك في ديك اللحظه تقول لي شحال الوقت؟ انا ديجا عارفه، ولكن باغي نوصل شي حاجه. دونك ملي كنسول باش نعرف، ملي كنقول لك شحال جبتي وكتقول لي جبت 14، هذا راه سؤال باش نعرف. ولكن ملي كنقول لك واش شريف، اش هادشي اللي كدير؟ اش هاد الوقت؟ علاش واش كنبان لك انا؟ دونك هادي سون دي كاستيون، هما اسئله، ولكن ما كيكونوش بغرض المعرفه، باش كيكونوا بغرض باش نوصل شي حاجه. بحال كي دارت لينا انتيغون هنايا، هي باغيها باش تبع معاه، قالت له واش عقلتي؟ وما تسناتش الجواب. واش عقلتي؟ tu te souviens je te barbouillais de terre كنت كنهز شويه ديال التراب، je te mettais des verres dans le cou، كنت كنبدا نرول لك وجهك بلا بلا الى اخره. une fois j'ai attaché un arbre et je t'ai coupé tes cheveux. واحد النهار كنت قطعت لك. هنايا تو سامبلومون اون تيكون عندها واحد التقنيه واعره، كتبغي كتسلت بنادم، كما دارت كما شفنا لو كي بروكو، يعني داك السوء الفهم كيفاش انتيغون كانت كتهرب على اسمان، باردون، على لانوريس، وخلات لانوريس تعرف ان كتعتقد ان انتيغون خرجت عند شي عاشق وهي ما خرجتش عند العاشق. شنو هي اللي خلى يوقع لنا داك لو كي بروكو ولا داك سوء الفهم؟ هو التقنيه اللي كتعتمد عليها انتيغون انها كتسلت. وهنايا ما غتنجحش، حتىش انتيغون اسمان سولتها علاش، واش باقا عندك هذيك الفكره ديال لونتيرمون، واش الفكره ديال الدفن ديال بولينيس باقا عندك؟ هي بغات تسلتها. هنا انتيغون ملي بغات تسلتها، كيفاش انتيغون كتبوا لينا سودان فجأة يعني قاطعتها. بوركوا بارلتي دوطخ شوز؟ علاش باغي تبدلي الموضوع؟ انا الموضوع اللي كنهضر عليه راك عارفه، راك غديري شي حاجه اللي ما تقدرش عليها. انتيغون دوسمون سون سيس دو لوي كاريسي لي شوفو، حيت انتيغون فاش كانت كتقول ليه هادشي عقالتي فاش كنت كنقطع لك شعرك وكنت كنلعب معاك بلا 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 الى اخره، كانت شاده ليها شعرها وكتلعب ليها في هذوك ليماج اكسيتيرا. ما عليناش داكور. جو نو بارل با دوطخ شوز. شوف عندنا لي 3 بوين دو سسبونسيون، حيت كانت عندنا باغا تكمل وقاطعتها. تو سي قالت لي انا راه اسمان، قالت لي واش باغي تبدلي الموضوع؟ واش انا دري صغير؟ واش انا سيدي محمد غتفلي عليا؟ سيدي محمد راه ذكي. جو نو بارل با دوطخ شوز. قالت لي لا، انا ما كنتحدثش على حوايج اخرين. تو سي جي بيان بونسي. هنايا انتي اسمان جات من الاخر قالت لها واش عرفتي اختي؟ جي بيان بونسي، انا فكرت مزيان انتيغون اختي. انتيغون قالت لها وي جي بيان بونسي لا ريبيتيسيون توت لا نوي، الليله كامله. وشنو استنتجت؟ شنو لا ريزولطا اللي كانت عندي؟ هي تو فول، وراك مجنونه. علاش؟ هنا قالت لها وي انا مجنونه. اسمان غتبدا تعطينا لي زارغيمون. تري بيان، اجي نجيو لو تيكست لاناليز ديالنا باش نمشيو. دونك هنايا هاد الاحداث كانوا فيهم دو بيرسوناج، اسمان يا انتيغون. لحد الان راه باقي غيبداو عندنا يبانو دي بيرسوناج ايفوكي. Donc, quels sont les personnages en présence dans cette scène? C'est Ismène et Antigone qui mènent le dialogue. C'est Ismène qui mène le dialogue. D'accord? Très bien. Donc, à votre avis, le lieu de l'action, شنو قلنا un lieu في الحصة اللي فاتت؟ un lieu هو مكان. Donc, le lieu de l'action هو البلاصة، le lieu où se passent ces actions اللي دازت فيها هاد الأحداث. حنا كنعرفوا أن هاد القصة كاملة غدور لينا في لو بالي دو تاب. شنو هو ان بالي؟ هو القصر ديال تاب، ديال هذيك المدينه اللي سميتها تاب. داكور تري بيان. دونك لاكسيون سو باس دون لا شامبر دي دو سور. باش ما نتخربقوش نجيو نديرو ليها هاد الفلوريسون. ها هو الجواب. داكور. دونك هاد الاحداث انت ماشي مطالب تعقل على هاد الجمله كامله، راه يكفي انك تعقل على لو بالي دو تاب، يعني في القصر. هادشي راه وقع في القصر، ولكن اكزاكتومون كان في لا شومبر دي دو سور، ديال الاخوات بجوج. شكون هما هاد لي دو سور؟ راه اسمان اي انتيغون. فوالا حنا كتبناها. هنا دزنا لو جونغ. شنو هو لو جونغ ليتير؟ يعني النوع الادبي. رجع لاول حلقه في انتيغون وغتعرفها، راه هي سون تراجيدي مودرن. علاش تراجيدي مودرن؟ لانها مأساة، وحنا عرفنا
سي كو انتيغون فا مورير، غتموت. هادشي علاش سميناها مأساة، ما فيهاش شويه ديال الامل، ما فيهاش التشويق من البدايه، كتعرف كيفاش غتسالي ليستوار او لا بياس دو تياتر. داكور تري بيان. اذا فوالا، اذا اون فا ايسيي نحاولوا نقولوا الفكره الاولى اللي تكونات علينا. هنا شنو كتبنا؟ الفكره الاولى اللي خاصنا نعرفوا، سير معايا غير ايطاب باغ ايطاب، ما تشوفش هادشي. سي لا دوزيام سين، الفكره اللي ولات عندنا دو لا تراجيدي مودرن انتيغون، هذا المشهد الثاني داكور من المأساة او المسرحيه اللي على شكل مأساة المعاصره اللي سميتها انتيغون. فوالا هذه راه ستون تراجيدي مودرن. فوالا الفكره الثانيه اللي تكونت عندنا سي كو هاد لو تكست راه se forme d'une conversation، راه هذه راه une conversation، يعني محادثة entre Antigone et Ismène، يعني محادثة ما بين شكون؟ ما بين إسمان و أنتيغون. هادو ce sont des sœurs، داكوغ، راهم أخوات. فوالا تري بيان. إذا احنا عرفنا أن أنتيغون ان بروجي، عندها واحد الهدف، ان بوت. شنو هاد لو بوت؟ هو l'enterrement de cadavre. Donc qui mène le dialogue c'est Antigone. Pardon, c'est Ismène. Donc Ismène veut convaincre، يعني باغي تقنع هذيك الاخت ديالها باش انها تخلى على لونتيرمون. علاش؟ احنا غنشوفوا علاش. دونك نكملوا. Ismène غتبدا تعطينا لي زارغيمون. قالت ليها نو نو بوفون با. اجي نشوفوا شنو هو كنقصدوا بهاد نو. في الابتداء قراونا نو وقالوا لينا راه سي ان برونون ياك بيرسونيل، داكوغ، سوجي، يعني ضمير خاص بالفاعل. عنده خوتو، عنده فو مثلا، عنده يل، هاد نبداو بديال لو بلوريال الجمع، وعنده خوتو صغار ديال لو سينغولير كيتسماو جو و تو و يل او بيان ال، باش ما يتقلقوش لينا البنات. داكوغ. دونك هادو سو سون دي برونون كيعوضوا لينا الفاعل. اذا شكون هما اللي ما يقدروش؟ دونك شكون هما لي بيرسوناج اون بريزونس؟ سي Antigone et Ismène. Donc تجي واحد لا كيسيون اللي مرتبطه مع لي برونون بيرسونيل، كيقول لك à qui renvoie le pronom، غنختصرها le pronom nous. دونك انا à qui renvoie le pronom؟ شكون هما اللي ما يقدروش؟ ما يقدروش على اش؟ واش ما يقدروش يشطحوا ولا شنو؟ راه ils ne peuvent pas d'enterrer le cadavre. راه ما يقدروش يديروا هاد لو بروجي، هاد لونتيرمون. التلميذ راه ما يقدروش. دونك شكون هو اللي قالت هادشي؟ اذا مادام قالت لخوتها انا راه ما غنقدروش نديروا هادشي، حنا ما نقدروش، اذا هذه راه حجه. اشنو كتسمى حجه؟ كتسمى ارغيمون. تري بيان. فوالا ها لارغيمون الاولى لا ماركي، انا نحل لها. شكون هو اللي قال لنا هاد لارغيمون؟ qui avance cet argument, c'est Ismène. Pourquoi? Pour convaincre sa sœur de ne pas enterrer le cadavre de Polynice, tout simplement. D'accord? Très bien. هنايا l'argument 1. نخرجوا على l'œuvre ونكتبوا ما عليناش. Très bien. Après un silence de sa petite voix، من بعد واحد الصمت لواحد اللحظات وبصوتها اللي صغير، أنتيغون شنو قالت؟ Pourquoi؟ علاش؟ Ismène va avancer la deuxième une autre يعني argument اللي هي il ne ferait mourir. Très bien. Il a قلت لك التلميذ دابا relevé dans le texte deux arguments présentés par Ismène. شنو غتقول لي؟ غتقول لي ne pouvant pas il ne ferait mourir، راه غيقتلنا. Très bien. وهنايا غنبداو نهضروا. ما جاوبتونيش على لا كيسيون à qui renvoie ce pronom. ها هو السؤال باش ما تقولش ليا ما كنفهموش. à qui renvoie ce pronom؟ à qui renvoie le pronom nous dans cette réplique؟ على من كيو؟ شكون هما اللي ما يقدروش؟ شكون هما اللي كيهضروا؟ تو سامبلومون كيفاش غنجاوب عليها؟ فوالا راه هادشي بسيط. هادشي كاين في هادوك يلا قول لي دابا واش هادشي كاين في اش كتسمى في لا ريزومي؟ واش لي ريزومي اللي كيديروها الاساتذه في لي لايف، او اللي انا كنشوف اللي ناض كيدير لك لايف وكيبدا يكذب على التلاميذ باش يدير شويه ديال الماركتينغ. واش الله يهديك، واش لا ريزومي غتجبد منها الاناليز؟ ودابا غير قول لي، كاين اللي كيقول لي وانت كتعطل في الفيديو. راه حتىش انا كندير لاناليز
راه ساهل باش ندير لايف ونديرو نبارطاجيه في لي فيديو ولا نبارطاجيه في لي جروب باردون ونجبد 4000 في، ولكن ما كنبغيش نسترزق من المعاناة ديال التلامذ. داكوغ؟ دونك تبع معايا الله يعطيك. كي رونفوا لو برونون دون سيت ريبليك راه il رونفوا على الناس اللي كيهضروا. شكون هما اللي كيهضروا؟ سي اسمان، غير نختصر، اي اونتيغون. نتمنى نكون وصلت. دونك هضرنا على لي زارغيمون. تقدر انت دير واحد لا ريبليك اخويا ولا اختي التلميذه، غديرها لتحت، داكوغ، بحال كي درت ليها انا هنا. جي الورقه ديالك وغتكتب ارغيمون، ارغيمون ديسمان ودير دو بوين. هيا نو نو بوفون با، ما نقدروش نديرو هادشي. لاغيمون الثاني اللي قرينا هي il ne ferait mourir. ما تكتبش هادشي، غير تبع معايا انا جايك لكلشي. الله يرضى عليك، غير تبع معايا. D'accord? Très bien. Bon, le type de cette phrase, c'est une phrase interrogative. Bravo. Regardez Maya. Interrogative. Qu'est-ce que ça veut dire une phrase interrogative? C'est une phrase qui sert à poser une question. Qui a posé cette question? C'est Antigone. À qui? À Ismène. Hadi, Araha, ce sont des arguments présentés par qui? Par Ismène. والله يرضى عليك، والله يزوجك كما كنقول التلاميذ ديالي، والله يشافينا ويشافيكم، ما عليناش. تري بيان. دونك نكملوا. قالت ليها في نظركم واش غتقنع ولا اجي نشوفوا النص اشنو كيتسمى باللغه العربيه؟ لا، النص كيتسمى باللغه العربيه. راه ما ديش عليا انا، راه فاش كنبدا نشرح شويه كتمشي ليا لا لونغ عرب. دونك لو تكست، باش نهضروا على واحد المعلومه راه ساهل. نجي نكتب لك هنايا لو تيب دو تكست ونقول لك نقولها، ولكن راه ماشي خدمه هادي. بون، لو تكست ياك كيتسمى باللغه العربيه ديالنا نص بلغه القران. عندنا ثلاثه ديال لي تيب دو تكست اخويا. نصيحه ليك فو سامبليفي. عندك فوزافي 3 تيب دو تكست، يعني عندك ثلاثه الانواع ديال النصوص. عندك لو تكست ناراتيف، لو تكست ديسكريبتيف، و لو تكست ارغيمونطاتيف. اوغوزمون حنا في هذا النص عندنا ان تكست اللي كيتسمى لو تكست ارغيمونطاتيف، يعني باللغه العربيه حجاجي. علاش حجاجي؟ دابا علاش كنسميو نص رياضي؟ حيتاش كيكون كيهضر لينا على رونالدو، على ميسي، كيهضر لينا على لو سبور اون جينيرال اكسيتيرا. هذا كيتسمى نص رياضي. دونك النص الا كان سي لو تكست كونتيان دي زارغيمون، يعني النص الا كان كيحتوي على واحد الحجج، فراه تو سامبلومون ان تكست ناراتيف. فوالا، بويسكون ا بوكو دي زارغيمون، بما اننا عندنا بزاف ديال الحجج من غير هاد الجوج راه غنلقاو وحدين اخرين، فلو تكست ارغيمونطاتيف. فهنا غنجيو لو تيب دو تكست، يعني نوع النص راه ان ديالوغ وي، ولكن عباره عن اش؟ راه سي ان تكست ارغيمونطاتيف، يعني حجاجي. بارفو كيقول لك بريسيزي اولا ايدونتيفي اولا كي لو تيب دو تكست، نقول لي لو تكست اي ارغيمونطاتيف، راه حجاجي. الا قال لي يعطيني لا جوستيفيكاسيون غنقول لي سي باسكو اسمان افونس سي زارغيمون، يعني لان اسمان كتقدم لينا حجج، يعني اولا ماشي شي حاجه، حجج تو سامبلومون. D'accord? Très bien. إذن رتبوا أفكارنا. لو ليو قلنا سي لو بالي دو تيب، و إكزاكتومون لا شامبر دي دو سور. لو جونغ ليتيرير قلنا تراجيدي مودرن. لي بيرسوناج اون بريزونس، هنا عندنا إسمان اي أنتيغون، وهنا قلنا إسمان سي لو بيرسوناج كي مان لو ديالوغ، هي اللي كتسير لينا لو ديالوغ. بوركوا؟ باسكو سيت ديرنيير، لأن إسمان افونس كتقدم لينا حجج. وراه هادشي راه قمه البساطه اخويا، غير لما بغيتيش خويا ولا اختي باش ما يتقلقوش البنات. داكور؟ تري بيان. دونك شكون هو باش نهضروا على لي بيرسوناج؟ هنا قلنا لو برونون نو رونفوا ا اسمان اي انتيغون، حيت هما اللي ما يقدروش. هنا حسب اسمان، اما انتيغون راه تقدر، وحنا غنشوفوا شنو غدير. il ne ferait mourir، شكون اللي غيقتلهم؟ كاين اللي شي واحد الله يقوي الايمان ديالو يقول لي يلاه راه بيان سور، ولكن هنا كيقصدوا على السبب، يعني الشخص اللي غيقوم بالقتل ديالهم الا حاولوا يديروا لونتيرمون. شنو هو لونتيرمون؟ هو الدفن. دونك هنايا كنقصدوا به هاد نو، باردون ماشي نو. شوف معايا هنا شنو سمينا هادو، سميناهم دي برونون بيرسونيل سوجي، من بينهم اللي باللغه العربيه هي هو. شكون هو اللي غيقتلهم؟ سي كريون. كريون شنو كنعرفوا عليه؟ كنعرفوا ليه راه سي لونكل دونتيغون، وكنعرفوا عليه انه هو لو روا دو كوا دو تيب
du tape. Voilà. إذا راه غيقتلنا. À qui renvoie ce pronom, à votre avis? على من كيعود على هذا البرونون؟ شكون هو اللي غيقتلهم؟ سي كريون. تري بيان. دونك كما كنقولوا باللغه العربيه راه الضمير ياك راه تو سامبلومون كيقدر يعوض لينا شخص اسمي. اما كنقول لك تلاقيت مع احمد اولا كنقول لك تلاقيت معاه هو. يعني احمد ياكل هو ياكل، يعني لو سوجي راه كيقدر يعوضوا ان برونون. داكوغ تري بيان. دونك اون بو دي كو لو نون crayon, le nom de crayon n'est pas ou là n'est jamais prononcé par les deux sœurs. يعني كيفاش اشنو كيعني هادشي؟ يعني السميه ديال الكريون اللي شدت الكره ديالهم ليه ياك راه ما ذكروش سميتو، ولكن مادام حنا غنهضروا عليه وما بغيناش نذكروا سميتو فراه غنعوضوه بواحد الضمير اللي هو il tout simplement. دونك هنا غنجيو لي بيرسوناج. هانت il nous ferait راه غيقتلنا. نو على من قلنا كتعود على اسمان اي اونتيغون. شكون هما اللي غيموتوا ولا اللي غيتقتلوا؟ هما اسمان اي اونتيغون. الوغ كو شكون هو اللي غيقتلهم؟ سي لو روا، سي كريون. تري بيان. اذا انا غنجي لي بيرسوناج هنايا راه ديجا خليت ليه بلاصو وغنكتب كريون. غنكتب لو روا. كاسكو سا فو دير ان روا؟ هو مالك. وغندير اونتر بارونتيز ندير لو نون crayon. Alors, ce nom n'est jamais prononcé par ces deux sœurs. يعني راه ما تنطقش. راه هادي انت كتفهم شي واحد الا كنتي مقلق منه كتقول ليه هذاك خينا ما عنديش معاه، ما قلتيش هذاك حسن ولا هذاك سليمان ولا هذاك احساس ولا شي حاجه بحال هكاك. دونك انت كتفهم. دونك هنايا شنو هو لو برونون اللي عوضوا لينا؟ راه قلنا تعوض بلو برونون ديال il وغنلقاوه بدي زوتر برونون. يعني لقينا كيقول لك لو روا، غنلقاوه كيقول لك كريو ما غنذكرش ولكن غنلقاو il هو بحال هنا، وغنلقاو لو روا اكسيتيرا. داكور. نعاود نطلق سؤال. شنو هما لي زارغيمون اللي لقينا؟ ها هما. شكون هو اللي عطاتنا لي زارغيمون؟ سي اسمان. بوركوا؟ بور كونفانكر هذاك. هادشي علاش قلنا لو تيكست راه ارغيمونطاتيف. تري بيان. داكور. il ne ferait mourir. على قالت لي غيقتلنا. دونك نكملو. بيان سور واخا يقتلنا. ا شاكان سون رول. كل واحد عنده لو رول ديالو. كل واحد عنده الدور ديالو. انا الدور ديالي اللي كنشوفو مانوط بيا هو انني ندير لونتيرمون. جو دوا اونتيري مون فخير. مي لوي il doit le faire mourir. ولكن انا حنا عندنا الدور ديالنا. هو راه خاصو يقتلنا. هذا هو القدر ديالنا، هذا هو لو ديستان. D'accord? Et nous devons, chauffe nous, la répétition, nous devons aller enterrer notre frère. هو إلا كان الدور ديالو يقتلنا، حنا راه الدور ديالنا أننا ندفنو الأخ ديالنا ولا لو كادافغ ديال الأخ ديالنا. دونك هادي أنا غنخليها الحل الوحيد للتلميذ اللي كيبغي يتكاسل شوية. راه كنقول. دونك شكون هو اللي خاصو؟ il doit. lui هو. شكون هو؟ سي تو سامبلومون كريون. فوالا. دونك هذا راه واحد لو برونون كومبليمون. باردون ما كيبانش. هذا كيتسمى بالفرنسي ان برونون كومبليمون وكيعوض لينا لو سي او اي، يعني المفعول به الغير المباشر. فوالا. اذا نكملو. اي كوم سولا que ça était distribué. وهكذا توزعوا الادوار. يعني كتهضر اونتيغون بواحد المستوى اللي هو زوين. داكور. كيس كو تو فو كو نو يي فاسيون؟ واشنو بالك اش غنديرو حنا كاع؟ داكور. هنا اونتيغون باردون اسمان غتقول لها وبلاتي الشريفه جو نو فو با مورير. وانا راه ما باغيش نموت. انت الا كنتي زربانه انا ما باغيش نموت. جو نو فو با مورير. داكور. تري بيان. الوغ دونك هادي حتى هي غنعلموها. ملي كتقول شي واحد كيقول لك ويلا نمشيو مثلا نسرقوا شي حاجه، نسرقوا شي بنك، نديروا داكشي ديال لا كاسا دي بابيل اكسيتيرا، وانت كتقول لي ولا كنا ما درناش، انا راه ما باغيش نموت، ما باغيش يقتلوني، ما باغيش يطرى ليا كما كيطرى لو بروفيسور اكسيتيرا. داكوغ. دونك انت كتحاول تقنع. شحال لقينا ديال لي زارغيمون. مادام باغي تقنعو راك انت كتستخدم ارغيمون التلميذ، يعني حجه. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه. نرجعوا لي زارغيمون اللي قلنا الخوت والخواتات. داكوغ. شنو قلنا l'argument الاولى nous ne pouvons pas. الثانيه قالت لي il ne ferait mourir. الثانيه je ne veux pas mourir. وانا ما باغاش نموت. انت الا كنتي زربانه
وعندك رونديفو مع ملك الموت انا راه باقي باغي نعيش داكور. Antigone doucement d'une façon très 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 calme قالت لها moi aussi j'aurais bien voulu ne pas mourir حتى انا ما باغاش نموت. يعني هنا حتى انتيغون كتحاول تقنع. دونك هنايا غنشوفوا واش عندنا شي فكره. وي دونك هنا غنجيو هنا وغنكتبوا الفكره الثالثه اللي اساسيه سي كو اسمان veut le verbe vouloir تريد convaincre يعني اقنع تحاول اقناع sa sœur de ne pas enterrer بولينيس. يعني كتحاول انها تقنع خوتها باش تدفن خوها. اسكو سي كلير ولا كتحاول باش انها باش ما تدفنش خوها باردون. تري بيان. دونك انا شنو غيبقى لي هنا؟ غيبقى لي غير نعرف واش اسمان اي اريفي دو كونفانكر سا سور واش فريمون غادي تقنعها. هادشي هو اللي غتخلينا نعرفوه الا كملنا القرايه. تري بيان. بون qui peut relever dans ses répliques un argument. هي l'argument tout simplement. داكور. شوف كيفاش كتقول لي هنايا اسمان قالت لها انتيغون واش انا ما باغاش نموت. ايكوت صنطي ليا الجمله ملي كتبدا بان فيرب راه كتكون اون فراز امبيراتيف. ايكوت جي بيان ريفليشي توت لا نوي. انا راه فكرت مزيان داكور. Je suis l'aîné. Donc, qu'est-ce que ça veut dire l'aîné? مثلا نتايا ولا انت الا كان عندك خوك الكبير مثلا بنت عندها اختها كبيره اختها كتسمى l'aîné والصغيره كتسمى لا بتيت داكور. دونك انا هي الكبيره جو ريفليشي سون ريبيتيسيون لو فيرب ريفليشي وراه فكرت بلو كو توا اكثر منك. توا شكون هي اللي فكراتك؟ هنايا عندنا لو جو اشنو سميناها الخوت ما تنساش اشنو سميناها ان برونون بيرسونيل. كي رونفوا سو برونون راه ساهله ملي كيكون عندك انتيغون التلميذ راه ساهل باش تجاوب على هاد لا كيسيون اللي قلنا قبيله هادي. كي رونفوا لا كيسيون حيت انت راه ديجا عندك الجواب التلميذ هنا هذاك يعود لينا هنا جو رونفوا اسمان يعود على اسمان. ولكن فكرت اكثر منك هاد لو توا سي انت هو ان برونون كي رونفوا على المخاطب. يعني المخاطب هنا هي انتيغون. توا لا ريبيتيسيون سي لاحظتوا انا ما كنهضرش لا لي فيغور دو ستيل راه غنتخربقوا الا جبدنا لي فيغور دو ستيل تنديروا لهم حصه بوحدها داكور. توا سي كي تو باس بار لا تيت تو دو سويت داكشي اللي كيدور لك في راسك راس طارو انتيغون. اي طون بي سي سي اون بيتي ما هو الا بساله راه كيجينا انا راه ماشي هو هذاك داكشي موا. دونك انا شكون هو اللي كتهضر هنا هاد لو برونون اون فوا اسمان جو سوي بلو بونديري. جو ريفليشي انا راه عارفه اكثر منك وعارفه هادشي وفكرت جو ريفليشي. دونك لا ريبيتيسيون راه سي اون فيغور دو ستيل دانسيستونس يعني كتلح عليها انها ما باغيهاش دير هذاك الشيء. فوالا ديجا غنهضروا على ان شاء الله غنهضروا على لي فيغور دو ستيل. هنا قالت ليها خاصك تفكر. انا راه فكرت ردي بالك. attention il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. هنايا هادو ناخذ هاد لو ماركور ناخذ هادشي اللي غنديرو بالغوز. هادو سو سون دي زارغيمون بريزونتي بار انتيغون داكور. ها هما يلا انا بسطت عليك كاع داكور. حتى الا تحط لك لو باساج وسولك على لي زارغيمون راه ما غتجيبهمش من راسك راه غيكون عندك لو باساج داكور. دونك الا كانت انتيغون الا كانت اسمان كنت هنا شنو قلنا اسمان veut convaincre sa sœur de ne pas enterrer Polynice. إلا كانت إسمان كتقنع خوتها باش ما تدفنش خوها فأنتيغون شنو غتقنعها؟ العكس راه أنتيغون تقدر بنفس الطريقة ونكتبوها ما خاسين والو. هي أنتيغون العكس veut convaincre إسمان. أنا بدلت sa sœur كنبدل donc ils sont les procédés de reprise. Ismaël de oh là pardon d'enterrer le cadavre pardon de son frère منطقيا. voilà donc نكمل. سي انتيغون وي انتيغون انا عرفتك انت فكرتي
d'abord c'est horrible ولكن راه هاد الشيء راه لي تري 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 horrible يعني هنا ملي كتقول لشي واحد راه هاد الشيء مرعب يرعبني، شنو هو المشاعر ولا الشعور اللي كتحس به؟ بشويه عليك. راك مثلا في سكون ابل في غير في ليكزامان ريجيونال تلاميذ الكسالى. انا كنسطر على هذه القضيه. كاينين تلاميذ كسالى هما اللي كينشروا الطاقه السلبيه ما بين التلاميذ وكيخسروا هذا الامتحان الجهوي. هو بسيط وشي اساتذه الله يهديهم. دونك ملي كيبقى يكبر لك هاد الفكره ديال ليكزامان صعيب وداكشي، انت كيولي هذاك ليكزامان اوريبل مرعب. اذا مادام ولا كيجيك مرعب ف tu بروف دي سونتيمون ديالاش، يعني كتحرر ولا كتولدوا عندك واحد المشاعر ديال الخوف. والخوف التلاميذ اللي كيقراو عندي انا راه من بدايه العام وانا كنهضر عليه. دونك اشنا هما المشاعر كنقصدوا بهم؟ هما لي سونتيمون. فوالا ها انت راه كاتب لك التلميذ انا لا بور، لو تيرور، يعني الرعب ولا سميه كما بغيتي. دونك هاد اسمان il avait peur، راه كانت خايفه. بيان سور جي راه راس الدار روا اونتيغون وراه جي بيتيي. بيتيي كيفاش كتكتب؟ جي بيتيي، بيتيي داكوغ. لا بيتيي هي الشفقه، يعني راه انا راه بقى فيا خويا. جي بيتيي داكوغ moi aussi de mon frère. واش انا ماشي خويا هذاك؟ راه خويا داكوغ. مي هادي راه ديال لا كونسيسيون اولا ديال لوبوزيسيون. جو كومبرون ان بو نوتر اونكل. فوالا قبيله قلنا لي بيرسوناج اللي عندنا شكون؟ قلنا لو روا اللي هو كريون، عاودنا بارفوا لقيناه كتعود عليه إيل، بارفوا لو روا كما غنشوفوها تو الور. ودابا سي لونكل. اذا غنجيو هنا وغنكتبوا لونكل اللي كنقولوا الخال بالفرنسيه. راه لونكل الخال بحال بحال، ما كاينش عندهم العم والخال مفرقين. داكوغ تري بيان. هذا المشكل ديال الفرنسيين. تري بيان سادير كوا سيتادير باش نمشيو بالطريقه ديال الاساتذه. تو سامبلومون لي زارغيمون دي سمان سون فوندي سور سي فو فولي، يعني كما غنقولوا بالدارجه ان لي زارغيمون ديال اسمان سون فوندي سور بلوزيور كريتير، يعني كيتبناو على بزاف ديال السلط ولا ديال العوامل. sont fondés sur l'autorité familiale، يعني على السلطة العائلية، sur l'autorité politique، يعني السلطة السياسية. لأن هنا ما غندخلش في هاد لي ديتاي. انت راه ماشي مشكل تعرف راس الدار هادشي خليه لشي واحد اللي ضابط شغله. وراه كاين شي استاذ اللي غيصحح لك وغيلقى ما شي كلمه وما غيفهمهاش. استاذ هذا ما عليناش داكوغ. اذا نعرف داكشي اللي خاصني نعرف، ما نزيدش لراسي الخدمه. دونك الا بغيت نكثر على راسي الخدمه نمشي نحفظ هادشي اكسيتيرا. داكوغ واخا. دونك moi je ne veux pas comprendre un peu. انا ما بغيتش نفهم. يلا انت بغيتيني نفهم، انا ما فاهماش اسيدي. انا باغي نموت انا اسيدي، انا باغي ننتحر. داكوغ تري بيان. اشنو كنلاحظوا في لي فراز اولا في لي ريبليك دونتيغون؟ شوف ديما كنلقاو نو با. داكوغ شوف ها انت ديما كنلقاو نو با. شتي اش كيبان لك؟ اش كيبان لك؟ دونك هاد الساعه لاروب اللي درناها ما تضيعوش لينا هكاك، خدموا شويه. دونك في اللغه الفرنسيه التلميذ نجيب ورقه. داكو. دونك في اللغه الفرنسيه عندنا الجمله كنسميوها لا فراس. داكوغ تري بيان. الورقه ابو كلب معايا. الجمله مثلا كنقول لك بالدارجه انا اكل، جو مونج. نقدر نقول لك انا ما كناكلش، جو نو مونج با. تري بيان. يعني يا اما كنكون كنثبت الجمله والجمله كتكون مثبته، ها هي مثبته، او لا كنفي هذاك لاكسيون ولا لو فيرب وكتكون منفيه. تري بيان. حتى في الفرنسيه راه عندنا لا فراز نيجاتيف، كتب بالنوار باش يبان، وعندنا لا فراز افير ماتيف، يعني جمله منفيه وجمله مثبته. انا كناكل
جمله مثبته كنثبت لك لاكسيون الفعل ديال القص ولا ديال الماكله. انا لا اكل je ne mange pas هذيك une phrase négative. Donc on peut dire que les phrases adoptées ou bien utilisées par Antigone ce sont des phrases négatives. هي جمل منفيه كتجاوب غير بالنفي. هاد التقنيه الا تعمقت شويه في الفرنسيه راه ديما كيديروا هادوك الناس اللي اونتيتي، يعني اللي راسهم معكس، اللي يعني كيفاش غنقولوا بالدارجه، يعني اللي كيكون عندهم الاصرار مصر على شي حاجه وما غنتسوقش لي زارغيمون. انت يا اسماعيل واخا تجيبي لي اللي جبتي انا ما غنتقنعش لك. داكوغ تري بيان تري بيان. دونك موا جو سوي هنا باردون نكملوا هنا il est le roi. هنا il est le roi c'est qui ce roi. Le roi c'est Créon. Donc il راه سي Créon هو le roi. Il faut que dans il faut qu'il donne l'exemple. وهذه هي l'argument الاخرى اللي غنساليو بها هذوك لي l'argument ديال il est. ما كتبتهاش هنا ما عليناش مزيان، هذه راه كتبين لكم اننا ماشي كنمشيو نحفظوا. il est le roi وراه هو لو روا والملك راه هو الاله، ما كاينش شي ملك في الانسان، هادوك غير اناس كيستخلفهم الله باش ما تخلاش. il est le roi. Le roi c'est notre Dieu, c'est Allah tout simplement. Donc 1 et 2 et 3 et 4 هادو ce sont des arguments présentés par Ismaël. Pourquoi? Pour tout simplement pour convaincre فينا يا درس طارو pour convaincre sa sœur de ne pas enterrer Polynice. حاولت هادشي من مره وكاين مع ذلك اللي ما غيتبعش. très bien. l'argument الاخرى انا راه دخت l'argument الاخرى سي il faut راه غيعطي بينا، راه غيخلينا عبره. علاش؟ لانه هو كملك راه غيبغي ما يبقاش انه يدير قانون واللي ناضي يقتل ليه هذاك القانون ديالو اكسيتيرا. ليكزامبل Antigone, moi je ne suis pas le roi. انا ماشي ملك يدبر راسو. هادي شوف لا نيغاسيون النفي كنسميوها لا نيغاسيون. لا نيغاسيون كتكون عندنا في لي فراز نيجاتيف، راه كيما شفناها رجع الفيديو غتلقاها. داكوغ il ne faut pas que وانا ماشي سوقي، انا ماشي بغيت ندير هادشي باش نعطي مثال. انا عندي ان دوفوار كما درناه في الاول، عندي ان دوفوار يعني واحد الواجب بحال اللي كيعطيكم الاساتذه وما كديروهمش، اللي هو لونتيرمون انا كنحس بانني عندي واجب، خويا ما مدفونش خصني ندفنو، سالينا 6 مدام. داكوغ تري بيان نكملوا باش حتى قربنا نساليو. دونك باردون قبيله قلنا لي سونتيمون ولا بور. هنايا راه فاش قالت ليها باردون هنا قالت ليها بيان سور جي بيتي، حتى انا عندي الشفقه وراه حتى انا بقى فيا. هذا سان سونتيمون بروفي بار اسمان. نقدر نقول لك شنو هما لي سونتيمون ديسمان، راه غتقول لي لا بيتي هو الشفقه، لا بور هو الخوف. تري بيان. ce qui lui passe par la tête داكشي اللي جا في الراس ديال لا بتيت انتيغون لا سال. دوك ما غنعلمهم هادو سون دي كاركتيرستيك يعني دي زادجيكتيف. لا سال بيت البلهاء المتسخه، لونتيتي هادي غنانسيس عليها مزيان، هذيك المعكسه، لا موفيز لا موفيز. هادو ما عرفتش واش كيبان لكم. وي كيبان لا موفيز. وي لا موفيز. ملي كنقول شي واحد هذاك لونتيتي وانا كنت اونتيتي ماك راسك معكس. مثلا كنقول لك احمد الصفريوي ولا سيدي محمد ذكي زوين رجليه كبار ودني صغار اكسيتيرا. هنا شنو كندير؟ هنا كندير لو بورتري، انا كنوصف في شي بيرسوناج. دونك هنايا غيخلينا هادشي اللي درناه نمشيو ديريكتومون للحاجه الاخرى اللي خاصنا نعرفوهم اللي هو كيتسمى لو بورتري. فوالا هنا غناخذ واحد 2 دقائق وغنشرحوا شنو هو لو بورتري باسكو جيلي سي د ليسباس لانني خليت واحد ليسباس. لو بورتري سي لا ديسكريبسيون ياك هو الوصف لا ديسكريبسيون دون بيرسون يعني الوصف ديال شي شخص ما. فوالا لو بورتري كيكونوا فيه دو كوتي ولا دو تيب ولا سميهم كما بغيتي. كيكون عندك ولا 3 باردون، كيكون عندك بورتري فيزيك وكيكون عندك بورتري مورال ياك وصف جسدي. هنا كنفكر به التلاميذ ديالي بلو كور جسد السقيطه كما كنقول.
وكاين عندك مورال هما لي كاليتي انتيريور يعني الصفات الداخليه. فوالا بحالاش بحال هنايا التلميذ. شنو قلنا التلميذ؟ قلنا فين هي درس الطارو. فوالا هاهي لا موفيز الشريره، لونتيتي المعكسه. دونك هادو ملي كنقول لك وانت معكس انا كنوصفك، ولكن واش كنوصف الجسد ديالك، كنوصف لي كاليتي انتيريور يعني الصفات ديالك. هادشي اللي درنا هنايا. انا مشيت جمعت لكم كاع هادوك الكلمات اولا لي زادجيكتيف باردون لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف كي كاركتيريز لي دو بيرسوناج. فوالا دونك لي دو بيرسوناج اون بريزونس كانت عندنا انتيغون اي اسمه. دونك لا ديسكريبسيون ديالهم كان على هاد الشكل. مادام انتيغون باغا عندها ان دوفوار فراها ريسبونسابل يعني مسؤوله. ومادام انها ما كتخافش، شفنا كيفاش قلنا لي لا بور اللي كتحس بها اسمان هي ما مسوقاش ليها، كتقول لها إلي لو روا، كتقول لها جو مون فو كاريمون، انا ما كيهمنيش هاد لو روا يتفرقع، انا غو على راسو انا ماشي علي انا. يعني شجاعه كوراجوز شجاعه. داكور اونتيتي الله قلناها يعني متعنته متدارجه. ريفولتي يعني ثائره، جات من كلمه ريفولوسيون يعني الثوره وداك الشيء، ماشي شي حاجه ديال العرب. داكور دونك اون بو دير كو لي دو بيرسوناج سو سون دي بيرسوناج اوبوزي. يعني كاين عندنا هادو راهم اوبوزي، صافي دير اوبوزي يعني متعارضه. الا كانت هادي كوراجوز فاختها راها بوغوز خوافه كما كنقولوا، اولا فابل ضعيفه ما تقدرش دير. ام لا في انك تقول لها جو نو فو با مورير، ها هي فوالا جو نو فو با مورير انا ما بغيتش نموت. اذا اسمان ام لا في. انكابابل يعني كنقول لك بالدارجه كنقولوا انت ماشي كابابل يعني ما قادرش على حتى حاجه، انت ضعيف اكسيتيرا. داكوغ هذا هو لو بورتري. مي هنايا عندنا ان بورتري اللي هو مورال، وهذا تا هو راه مورال. داكوغ تري بيان. اذا نكملوا ونشوفوا هادشي واش فغي او فو. نكملوا غير شويه داكوغ باش نوصلوا للفكره الاخرى اللي غنختموا بها لا سيونس، باش نبين لك راه ماشي خاصك تقرا، ولكن ماشي تقرا كل شيء، نقرا غير لي باساج. وانت راه كما قلت لك انا عزيز عليا نفتح التحديات، ماشي التحديات ديال اليوتيوب، ولكن كنقول لك انت راه غتمشي تبحث في الانترنت وشوف لي زيكزامان يعني الامتحانات كيفاش كيتحطوا، وشوف شنو هما لي باساج اللي كيتحطوا. داكوغ تري بيان. داكوغ هنا اسمان كتقول ليها اسي دو كومبروندر، على الاقل غير حاولي تفهمي شنو بغيت نقول لك. هنا كتقول ليها انا كومبروندر فو نافي كو سومون، لا ما عندكم الا هاد الكلمه كتقول ليها كومبروندر اش غنفهم انا. وبقات كتقول ليها هنا من صغري وانتم كتقول ليها فهمي كيفاش تاكلي قدام الناس، فهمي كيفاش تعطي الناس تدور معاهم، فهمي كيفاش دير واه بزاف. وانا ما بغيتش نفهم. موا باردون moi je comprendrai quand je serai. انا ما بغيتش نفهم اسيدي، خليني تنشرف حتى نولي مفياي وديك الساعه اللي نفهم. انا ما باغيش نفهم دابا، هذيك الفهمه ديالكم غير خليها. واش انت كتقول لي ان خويا ما مدفونش ونخليه وبغيتيني نفهم؟ اسيدي ما فاهمش انا. داكور دونك هنا اسمع il est plus fort que nous، ها هي قلناها. هادي ديرني ارغيمون، الحجه الاخرى يعني اللي باش غتسد بها وغتولي راه اقوى منا. واخا نبغي انا، واخا نبغي راه il est plus fort que nous. Je vais poser une question. À qui renvoie ce pronom؟ لا من كيوداد لو pronom سي لو روا. شكون هو اللي اقوى منه؟ سي لو روا انتيغون. راه اقوى مني يا انتيغون. il est le roi. جا كتبتها فوالا هي في لي زارغيمون دونك حيدي. داكور et ils pensent tous comme lui وكلهم يفكرون مثله. شكون هما هاد إل، هاد لو برونون إل اللي هو هم باللغة الفرنسية. فوالا دونك شنو هما لي برونون؟ رجع الفيديو شوف لي برونون. فوالا دونك شكون هما اللي يفكرون هما لي زابيتون سي فولي، لي زابيتون دو تاب اولا لي تابيان. لي تابيان يعني دوك الطيباويين السكان، بحال مني كنقولوا المغاربه لي ماروكان.
اللي ساكنين في المغرب، اللي ساكنين في لا سيتي دو تاب، دونك راه كنسميوهم تابعين. داكوغ، ما يقدر يسولك على هادشي، ما عليناش. ils sont des milliers et des milliers. هادي راه فيها l'hyperbole وفيها لا ريبيتيسيون. كنت قلت لكم الفيديو الماجي غيكون على لي سكون ابل لي فيغور دو ستيل، ولكن ما يسرش فيها الاله ديالنا اكسيتيرا. دونك غنحاول نشوفها من بعد. هما راه كلهم كلشي الناس ديال طيبه كيفكروا بنفس الطريقه ديالهم اكسيتيرا. هنا قالت ليها اونتيغوناتيتور، قالت لها جو نتيكوت با، انا كاع ما كنتصنت لك، تفرقعي ما كيهمنيش. ils nous oueront, ils nous prendront avec leurs 1000 bras, غيشدونا بيديهم الكتار، leurs 1000 visages وبالالوف ديال الاوجه ديالهم وبالنظره الموحده ديالهم. unique regard, ils ne cracheront la figure، غيخسروا لينا وجهنا. et il faudra avancer dans la haine، وخاصنا نمشيو في هذيك لاشاريط وسط هذاك الكره ديال هذوك الناس. علاش؟ لانهم كيتشاركوا نفس وجهه النظر ديال الملك، ومالنا في هذا الشيء. اجدانا لهذا القرع تنمشطوا ليه راسو اكسيتيرا. هذا الشيء كامل exprime, cette réplique exprime la peur de qui? d'Ismaël. Voilà. غادي يبقى لينا لو ريجستر دو لا لونغ، راه سي كورون. رجع لا فيديو، واخا نفكر الفيديو غيجي طويل. بون لي ريجستر دو لونغ كاينين ثلاثه، كاين سوتوني، كاين كورون، وبيان سور كاين فاميليي. داكوغ تري بيان. دونك هنايا كاين عندنا كورون، حيت تو سامبلومون عندنا دو سور راه ما كيهضروش بواحد المستوى راقي مع بعضياتهم، ما كاينش الزواق ديال لا لونغ، لغه بسيطه ديال لا فامي اكسيتيرا. دونك هذا كيتسمى مؤشر لغوي ولا مستوى لغوي عامي، يعني عادي، ما كنهضر بيه دابا معكم اكسيتيرا. انتيغون قالت لها جيجي كوم تي بيان تو بونسي، شحال فكرتي توت لا نوي با تو، ماشي بحالك. سي بيان سور moi si tu je ne suis pas très courageuse je ne suis pas très courageuse وانا ماشي شجاعه بحالك. هادشي علاش قلنا ان اونتيغون راه كوراجوز الوغ كو اسمان بوغوز، حيت ماشي ني با كوراجوز، ماشي شجاعه بحالك انت باش نقدر نتحدى هادشي كامل. موا نون بلي اونتيغون غادي تجاوب بشويه دوسمون مي بلا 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 الى اخره. مي كيسكو سولا في، ولكن اشنو غندير انا واخا tu n'as donc pas d'envie de vivre tu vois، واش ما باغيش تعيشي. انا راه قلنا هادشي، راه انا باغي نعيش اكسيتيرا، ما عليناش. دونك غنمشيو لاخر حاجه. اخر حاجه هادشي كامل ماشي خزعبيلات، ولكن راه تقدر تفوتو. انا كيفاش كتقول لها ما تبكيش بلا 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 الى اخره، كتقول لها كنترجاك اسم اونتيغون حبسي اكسيتيرا. داكوغ. دونك غنجيو لاخر حاجه باش بور فينير، يعني تو سامبلومون باش نهيو هاد العجب. فوالا هنا دونك باش نفينيو هادشي غنجيو لهنا 30 عندي هادشي ماشي هو هذاك. دونك باش نختمو هنا راه كاين واحد ليغور غتلامد هادشي مسبقين هادشي، ما عليناش. دونك هنا غتجيو لهاد لا ريبليك جو تو كونفانكري. اسمان قالت له واش قنعتك نسبا اليس كذلك؟ داكور. جو تو كونفانكري استخدمات لانسيستونس، كتلح وكتسول باش واش قنعتك ولا لا، واش انت ما غديريش لونتيرمون. فوالا. شنو قلنا لونتيرمون الخوت؟ شنو قلنا لونتيرمون؟ وي لونتيرمون هو الدفن. داكور. لونتيرمون سي هو الدفن ديال بوليس. واش قنعتك اختي؟ واش قنعتك اونتيغون؟ tu me laisseras te parler encore، واش غتخليني نهضر معاك، نزيد نهضر معاك؟ je te laisserai me parler. انا قالت لها اونتيغون غنخليك تهضري معايا. وي je vous laisserai tous me parler، يعني غنخليكم كلكم تهضروا معايا. va dormir maintenant، ودابا غير سيني تنعسي. je t'en prie عافاك. tu serais moins belle demain، راك غتكوني خايبه غدا. il regarde sortir avec un petit sourire triste puis il tombe soudain là الى اخره. pauvre اسمان. اونتيغون قالت لك مسكين. من بعد هادشي هاد لي ديداسكالي قال لك راه من بعد مشات اكسيتيرا. دونك هنايا عندنا اخر حاجه اللي غنحبسوا بها هنا سي تو سامبلومون هاد لي ديداسكالي راه هي اللي كتعلن لينا ان لا سين سالات وغتولي لنا اون اوتر سين. دونك لا كيسيون كي سو بوز
داكوغ، يعني شنا هو السؤال المطروح؟ سي كو داكوغ، واش اسمان arrive à convaincre sa sœur؟ راه باينه من هنا. شي واحد اللي كيقول لك واش قنعتك، كتقول له يلاه سير الله يرضي عليك، يلاه سير الله يرضي عليك. هنا كتبين لي انك انت ما اقتنعتيش. هذه هي الفكره الاخرى. دونك اشنو غنجيو نديرو هنا؟ فوالا، غنجيو وغنقولوا اسمان ني با arrivé à convaincre أنتيغون، لم تستطع إقناع أنتيغون الأخت ديالها. دونك باش نختمو، انت راه خاصك تعاود هادشي، راه فيه ساعة، وي غتكون فيه ساعة. نصيحة، انا الى كان تجاوب مع هاد لا فيديو راه غندير ان شاء الله شي لايف. ما كيبغيوش يصدقوا ليا مع لا كونيكسيون عندنا ديال الثمانينات، ما كيصدقش لايف، ولكن غنحاول كيفاش نقادو ونشوف لي كيسيون كيفاش غتسولوني عليهم. بون، هادي لا سين الثانيه، ما بقاوش بزاف ديال لي سين، حيت اونتيغون لي سين اللي كيتحطوا راهم باينين، راه كاين واحد 6 ولا 7 كيتحطوا ديما. درنا منهم جوج الحمد لله، راه باقي الاخرين فايتين. في لاشين كاينين لي زوطخ فيديو، شوفوهم ونشوفوكم على خير. و نتمنى لكم الصحة والسلامة، ودعيوا معنا التلاميذ، والله يسهل عليكم. وما تثقوش باي واحد اللي كيعطيوكم هذوك اش كيتسموا، شي واحد اللي كيعطيني غير لا ريزومي، غير كيكذب عليا هذاك. و اكس الى اللقاء، السلام عليكم.